سلام الاخوان، سلام الاخوات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. بالنسبة لهاد الزربيه راه تاع الدار راه كبيرة وحاجه راه مزيانه عملية. بالنسبة للعبار ديالها 180 على 42. بالنسبة لثمن الجملة دايرة 100 درهم ثمن الجملة ابتداء من 10 البياسات، وراه ثمن التوصيل هو 50 درهم فيما كنتي في المغرب حتى تشد سلعتك عاد خلص الدفع للاستلام. خصك غير تصيفط لنا في الواتساب المعلومات ديالك، السمية والمدينة ويكون الرقم في المكالمة ونصيفطو ليك السلعة. ما تفيرسينا ما تسبقنا ما حتى حاجة. الدفع للاستلام تاع تشد سلعتك عاد خلص الشركة التوصيل راه 50 درهم. وبالنسبة لثمن الجملة راه دايرة 100 درهم، العبار ديالها راه 42 على 180، واللي بغا بياسة ولا جوج راه دايرة 150 درهم، و50 درهم تاع التوصيل. حنا راه كاينين في مراكش، نديرو التوصيل في المغرب كله ابتداء من 10 البياسات. اللي بغا الجملة راه دايرة 100 درهم، اللي بغا التقسيط راه دايرة 150 درهم زائد 50 درهم تاع التوصيل. وبالنسبة لرقم الواتساب والمكالمة هو 06 09 26 07 52. راه عندنا المنطات، كاشميرات، زرابي، طابيات، فوطات، كوفريات، السلعة راه مخلطة، البوفات تاع الجلد. فين ما كنتي في المغرب 24 ساعة راه توصلك السلعة. الله يسر الجميع.